السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا الحلوين عاملين ايه؟ دايما زي ما اتفقنا مش هنبدأ كلامنا إلا بالصلاة والسلام على النبي المختار سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. الأهلي كسب، حفلنا وهزرنا وضحكنا وعملنا كل اللي نفسنا فيه. وكل الناس حللت فوز الأهلي وبيلعب مش عارف ايه وخرج راديا شار راح معاه مش عارف مين، ففضلنا المكان هنا فالمكان نزل. قلنا كل الكلام وقلنا طرق اللعب وقلنا الخطط بتبقى معمولة ازاي. ماشي، انا ما عنديش مشكلة. في قاعدة بتقول لك طالما هي ماشية سيبها ماشية. قاعدة حلوة انا بحبها، بس مش بمشي بيها قوي. طول ما هي ماشية سيبها ماشية، بس نصلح اخطائنا، نصلح عيوبنا. هتقول لي هو في عيوب؟ اقول لك في كوارث مش عيوب. فانا اعذروني بقى، يعني هنعدي بقى حتة الفوز والكلام ده كله وهنتكلم على العيوب. احنا عندنا عيب في الباك اليمين محمد هاني على وجه التحديد في حتتين. محمد هاني ما بيعملش التغطية العكسية. محمد هاني ما بيطلعش ياخد الكرات الطويلة. هتقول لي يا راجل ازاي؟ هقول لك ازاي. عندك الاولى التغطية العكسية لما شيكو بنزا واخد الكورة تقريبا من نص ملعب الزمالك، عامل سبرنت. السبرنت ده فضل يجري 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 وكلنا بنجري وعمال يجري، وفي الاخر لان هو لاعب محدود الامكانيات حطها في الشبكه اللي بره. دي اول واحده. التانية علشان نبقى ماشيين بالراحه، محمد هاني بيطلع في ارتداده للدفاع تاني بتبقى صعبه قوي. حلو كده.